السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي، أتمنى تكونوا بخير وانتوا عم تشوفوا فيديو اليوم. حبايبي اليوم حبيت أسوي وياكم كوبة الرز أو التمن، من الأكلات الشعبية بالعراق. يعني نسويها باستمرار، أكلة كلش طيبة وسهلة، وأتمنى تعجبكم حبايبي. قبل ما نبدأ بالوصفة حبايبي اشتركوا بقناتي إذا ما مشتركين، وفعلوا الجرس حتى توصلكم إشعار كل شي أنزل بالقناة إن شاء الله، وخلونا لايك للفيديو حبايبي. راح نسوي أول شي. عندي هنا كوب ونص من الرز، أي نوع رز موجود عندكم تصير. هسه أول شي راح أنقع الرز حتى تصير استواء عندي جيد وبسرعة. ف خليت تغرست كل الكمية اللي عندي بالماء، وخليتها على الجنب لحد ما نحضر أول شي الحشوة. أنا اليوم حبايبي راح أسويها بالصدور الدجاج مو باللحم المفروم. عندي هنا تقريبا نص كيلو أو أكثر من الصدور الدجاج عندي. هسه أجي أفرمهم فرم كلش ناعم. إذا عندكم ماكينة الفرم تقدرون تفرمونها بالماكينة، إذا ما متوفر عندكم تقدرون هيجي تسووها مثل ما أنا مسوية موضح عندكم بالفيديو. أجي هيجي أفرمها فرم كلش ناعم، بعدين راح نروح للخطوات الجاية إن شاء الله. هاي الأكلة حبايبي تعتبر من الأكلات الشعبية بالعراق، يعني أكثر الناس تحبها ونسويها يعني هيجي باستمرار. أتمنى تعجبكم الوصفة حبايبي. إذا عجبكم لا تنسون الفيديو من اللايك حبايبي، اللايك ضروري للفيديو، واكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات، واكتبوا لنا من أي دولة أنتوا عم تشاهدوا فيديو اليوم إن شاء الله. شوفوا حبايبي بهاي الشكل فرمته كلش ناعم. وراح نكمل الكمية إن شاء الله ونشوف لكم النتيجة. هاي يا حبايبي كملت كل الكمية اللي عندي. هسه أخليها بالمصفاية وراح أغسلها كل زين وأصفي المي مالته حتى نحضر الحشو إن شاء الله. هسه حبايبي خليت اللحم عندي الصدور الدجاج تنصف المي مالته بطرف. هسه عندي البصل، اجي هنا عندي 4 حبات من البصل متوسط الحجم، وراح اجي افرمهم هيجي همين فرم ناعم مثل الصدور اللي سويناه. نشوف لكم وحدة وكمل كل الكمية ونرجع لكم ان شاء الله. هاي هي حبايبي كملت البصل همينة، نخليها بطرف. راح نجيب البقدونس همينة حبايبي. راح اخذ كمية كلش قليلة، يعني مو كل الباقة البقدونس عندي. راح اخذ هيجي كمية كلش قليلة واجي افرمها همينة. اغسلها اول شي بعدين اجي افرمها همينة فرم كلش ناعم.
هسه حبايبي بعد ما خلصنا الفرن البقدونس همينة نجي على الطباخ. هنا أنا بطرف خليت حبايبي الطنجرة خليت بيها مي ونزلت عليها كمية من الملح تقريبا ما يعادل ملعقة كبيرة مال أكل. هسه حغطي عليه واخلي المي عندي تغلي حتى نحضر العجينة التمن مال الكوبا مالتنا. وهسه هاي الطرف راح نحضر الحشوة. خليت الطاوة على النار. هسه اجي انزل بيها الصدور الدجاج اللي غسلناه وصفيت المي مالته. هسه راح انزلها على الطاوة بدون ما اخلي ولا نقطة زيت. اول شي راح احمسها هيجي بدون زيت لحد ما تنزل المي مالته يعني تنشف المي همينة. بعدين راح ننزل عليها البصل والدهن ونكمل وياكم. شوفوا حبايبي نزلت المي مالته. هسه راح انتظر عليها في دقيقتين همينة حتى تتشبع كل هاي المي اللي نزلها وبعدين نرجع ان شاء الله. وهسه هنا أنا حبايبي المي مالتنا بدأت تغلي. خليت الحشوة بطرف جبت المي مال الرز. هسه راح انزل بيها الرز المنقوع اللي نقعناه بالمي تقريبا يعني خليته ساعة بالمي. هسه نزلت على المي والملح اللي راح تغلي ويانا. راح انتظر عليها حتى تستوي بالتمام يعني اكتر الاستواء مالته شوية تكون اكتر من استواء الرز اللي نسويه يعني ويا المرقة. نزلت عليها ملعقة صغيرة من الكركم. الكركم حبايبي هم ينطيله طعم وهم ينطيله لون اصفر. يعني انا احبه هيجي اذا ما تخلون عادي همينة تصير هيجي ابيض وياكم عادي همينة تصير ان شاء الله. شوفوا حبايبي الصدور عندي تشبع كل المي اللي بيها تبخر عندي ونظل بيها ولا نقطة مي. هسه جبت نزلت عليها البصل اللي فرمناها كلش ناعم وراح انزل عليها ملعقتين من الزيت الدهن يعني ملعقتين فقط يعني ما اريد امدهن هواية حتى ما تفرط من نشكل الكبة عندنا. وهسه حبايبي شوفوا التمن مالتنا بدت تغلي. هسه اجي اشوف اذا مستوي عندي. شوفوا حبايبي بضغطة الاصابع اضغط عليه هيجي حتى اشوف التمن عندي مستوي لو لا. شوفوا ما شاء الله مستوي كلش زين. هسه راح نصفيه من المي مالته. راح نصفي كل المي وراح نرجع نعجنها ان شاء الله ونشوف لكم الطريقة. هسه حبايبي اللي بصل همين اتحمس ويا الصدور عندي. انا عندي فلفل اسود راح انزل عليها كمية قليلة من الفلفل الاسود. وعندي ملح حبايبي خليت عليها ملعقة صغيرة من الملح. عندي دارسين نص ملعقة صغيرة من الدارسين. وعندي نص ملعقة صغيرة من بهارات السبع بهارات او البهارات المشكل. وراح انزل عليها ملعقة صغيرة من الكمون. هاي البهارات اللي استخدمتها بهاي الحشوة حبايبي. هسه راح احركهم اخلط كل المواد اللي خليتها ويا بعض وبعدين تصير الحشوة مالتنا جاهز. انزل البقدونس حبايبي. من انزل البقدونس اطفي النار من جوا لان البقدونس ما اريده تتبل عندي هواية. فقبل اطفي النار واخليها بجهة حتى تبرد عندي وتصير جاهز حتى نشكل الكبة.
هسه تعتبر الحشو مالتنا جاهز. هسه نجي التمن، صفيت المي مالته. هسه ابدي اعجنها حبايبي. سر النجاح الكبة عندي حبايبي اعجنها وهي حارة، يعني مو بايدي لين بعد حار. باي شي تقدرون تعجنوها. اني هنا بالكفكير الخشب اللي بيدي بديت اعجنها كل زين. ومن تبرد عندي شوية اجيب شوية مي بكاسة شي اخليه جوا ايدي، ابدي اعجنها بيدي همين يجي كل زين حتى عندي تتماسك العجينة عندي وتصير قوام العجينة، يعني حتى نجي نشكلها وما تفرط بيدنا. وهسه حبايبي شوفوا العجينة مالتي هنا صارت جاهزة، وهاي الحشوة. هسه راح نجي نشكلها. عندي هنا أنا مي خليت بكاسة جوا ايدي حتى اخليه يجي بيدي مي حتى ما تلزق عندي عجينة التمن. هسه اخذ كمية وابدي اعجنها همينه هيجي بيدي. بعدين اسوي هيجي على شكل دائرة كرة يعني، وابدي افتح من الوسط. شوفوا ابدي افتح من الوسط، وبعدين يعني اضمن هيجي انه ما تظل عندي تخين. افتحها بهاي الطريقة، يعني طريقة كلش بسيطة خاصة يعني المبتدئين هم يقدرون يسووها بكل سهولة. شوفوا بهاي الطريقة ابدي اشكلها حتى الاطراف اذا طفت عندي اقدر اشكلها بكل سهولة. هسه اجيب الملعقة اخلي كمية من الحشوة وابدي اغلق العجينة عندي. راح نسويها شكلين، مدور وهيجي بالطول، يعني نسويها مينة وياكم حبايبي. إذا وصلتوا لهاي المرحلة من المشاهدة أتمنى ما تنسوني من اللايك للفيديو وخلونا رأيكم بالتعليقات. أشكركم، يعني أحب أسمع آراءكم، يعني أحب أسمع تعليقاتكم. من مسوي هاي الكبة، من مجرب هاي الكبة، ومن ما يحبه ومن يحبه اكتبونا بالتعليقات إن شاء الله. راح أسوي وحدة همينة وياكم بهاي نفس الشكل اللي سويناه، والشكل الثاني همين نسوي وحدة وياكم، وبعدين نكمل كل الكمية ونرجع لكم حتى الفيديو ما يطول عليكم إن شاء الله. شوفوا حبايبي بهاي الشكل بكل سهولة راح أغلق. إذا عندي فتحت عندي من طرف يعني راح أخذ شوية من العجينة وأبدي أسكر الطرف اللي انفتح عندي بهاي السهولة. شوفوا أبدي أضغط عليها بيدي بهاي الشكل همينة تتشكل عندي بكل سهولة. شوفوا صارت كبة مالتنا جاهزة، طريقة كلش سهلة.
هسه حبايبي بعد ما كملنا 3 وحدات من الكبة راح أكمل كل الكمية اللي عندي وأرجع لكم حتى الفيديو ما يطول عليكم إن شاء الله، ونشوف لكم الطريقة الجاية إن شاء الله. شوفوا حبايبي هاي الكمية اللي صارت عندي من كوب ونص من الرز، طلعت عندي 18 عدد من الكوبة بهاي الحجم، متوسط الحجم يعني لا كبير هواية ولا صغير هواية. شوفوا سويته بشكلين. هسه اللي راح اسويه حبايبي راح ادهنهم بالبيض، بعدين نجي نقليهم وياكم ان شاء الله. هسه حبايبي شوفوا أنا عندي بيضة خلطتها كل زين، اجيب هسه اذا بيدي عن طريق الفرشاة مال الدهن راح ادهن البيض من طرفين بالبيض، او يعني بيدي همين اقدر اسوي هاي الطريقة، ادهن كل طرف من اطراف الكبة عندي بالبيض، وبعدين راح نقليهم بالدهن ان شاء الله. كملت كل الكمية حبايبي. هسه هنا أنا عندي خليت الطنجرة مال القلي على النار، خليت بيها راح اخلي بيها زيت غزير، لازم تكون الزيت مالته يعني غزير حتى ما تلزق وما تحترق عندي. راح اسخن الزيت عندي يعني على درجة متوسط، يعني لا ما اسخنها كلش هواية حتى اضمن انه الكبة مالتي تستوي من جوا ومن برا. هسه بعد ما سخن عندي الدهن على درجة متوسط راح انزل بيها الكبة بهاي الطريقة، وراح احمرهم من الطرفين. بعد ما تتحمر الطرف اقلبهم للطرف الثاني وحتى تصير الكبة مالتنا جاهزة. اتمنى تجربون هاي الطريقة ومتأكدة راح تنجح وياكم من اول تجربة ان شاء الله. وهاي يا حبايبي طبق الكبة مالتنا صارت جاهزة. شوفوا ما شاء الله شكله، اني حمرتها كلش هواية لان احنا نحبها هيجي، فانتو اذا تحبون يعني ما تتحمروها بهالقد تقدرون يعني تخلوها هيجي افتح شوية. شوفوا ما شاء الله مقرمش من برا وطري من جوا، والحشوة ما تتقبل والطعم بعد اروع. اتمنى تجربوها بهاي الطريقة، متأكدة راح تعجبكم. قدمت يمها طبقة من الخضروات والسلطة، وتقدرون تقدمون يمها شوربة همينة. يعني وجبة عشاء والغداء كاملة ما شاء الله، تقدرون تقدموها للضيوف إذا سويتوها. نقول لكم ألف عافية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.